السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رانا مع التحضيرات بمناسبة مولد النبوي الشريف. كما في العادات عندنا الغرب نديروا بعض الأجواء لهذه المناسبة. كاين اللي يديروا تقنة الطمينة، كاين اللي يديروا رقاق، كاين اللي يديروا رشتة، كل ولاية وكيفاش. هنايا رانا في الغرب عندنا تقريبا يديروا التقنتة. كما كنتوا تشوفوا هنايا معايا رانا نقلو في السميد moyen رايح للرقيق، تانيك قليت الفرينة، وتانيك من مورا الفرينة قلينا اللحظة. حنا غادي نديرو نوعين من التقنتة، غادي نديرو تقنتة تاع القمح وغادي نديرو تقنتة تاع السميد. قلينا كلشي من موراها بدينا نديرو كل وحده وحدها. قلينا الفرينة وتانيك قلينا الحمص مطحون، اللي هو الحامي ولا الكرن، كل واحد كيفاش يسميها. هنايا كنا في اللحظة هادي حامي، قليناه تاني ودرنا تانيك القمح قليناه على نار هادئة. نبقاو نقلبو فيه هكا باش ما ينحرقناش وباش تجي بنته شابة، ما تجيش بنته مرورية ولا حاجة. نبقاو نحركو فيه كيما هكا. كيما قلت لكم درت السميد، قليت السميد moyen رايح للرقيق والقمح واللحظة وحمص مطحون وفرينة واللحظة. بعد ما كملتهم جبت الدهان، يعني كمية تبغوها اللي حسب لكم دايرين، ندوبو الدهان. المهم نزيدو فيه شوية زيت، ونزيدو هنايا زدت مغرف اوبتيلا، وقليت تاني القرقاع ومن موراها طحنته وخلطتهم كاع في رحبه. هنايا درت تاع القمح وبديت نخلط فيها حتى يولي مزيج واحد. واللي بغى يضاعف المقادير يضاعفهم، يعني على حسب الكمية اللي تناسب كل عائلة. هي كان بزاف يديروا يعني عادات مختلفة، ولكن احنا في الغرب تقريبا نديروا كاع التقنتة اللي هي الطمينه، ونزيدو نديرو تانيك معاها الرقاق. كاين اللي يديروا الطعام، كاين اللي يديروا بركوكس، يعني على حسب الاختلاف الولايات، كل واحد والعادة تاعه. وهنا بديت ندير في النوع الزاوج تانيك نفس الشيء، ذوبت الدهان وزدت شوية زيت معاه، وزدت حلوة الترك، وزدت درت عسل، نص كاس عسل ولا كاس عسل على حسب الذوق اللي تبغوه نتوما، حلوة ما تبغوها شوية مرة، يعني كيما تبغوا. موراها خلطتهم كاع المزيج، موراها زدت درت الحمص مطحون والفرينه واللحظة. كاين اللي يزيد معاها كاطو، كاين يعني التقنته كيما تبغوا ديروها ديروها كيما تبغوا وحسب اللي متواجد عندكم. كاين يديرها بالكاطو، كاين يديرها بزاف صوالح يضيفوها فيهم. انا درتها هنايا غير بالحمص مطحون والفرينه واللحظة. من موراها هادي يعني اللي راني نوجد فيها تاع السميد، موراها كي نخلطهم كاع نزيد من موراها السميد مقلي. كما كتشوفوا هنايا غادي نضيف هنايا قرقاع مطحون ضفته ليه، هي قليته عاود طحنته، موراها خلطهم كاع مزيج. ومن موراها زدت ضفت هذاك الفرينة والحمص مطحون واللحظة، ضفته لهذا. هنا تاني زدت جنجلان، يعني كما قلت لكم اللي تبغوا تضيفوه ضيفوه، على حسب المذاق اللي تبغوه. يعني كاين الناس ما يبغوش الجنجلان، كاين الناس ما يبغوش، يعني واحد كاين اللي كل واحد وكيفاش شي يبغي. هنا زدت ضفت جنجله باش يزيد تجي بنته شابه، وهنايا هذاك اللي قلت لكم زدته ضفته ونخلطوه. من موراها كي نخلطوه كامل نزيدو نديرو السميد والقوام على حسب اللي تبغوا نتوما، تبغوا شوية كشروحه، تبغوا هكا شوية طالق روحه، كيما تبغوا. هنايا كيما قلت لكم زدت درت السميد هذاك المقلي، زدت ضفت كاس، زدت ضفت كاس، ومن موراها خلطت مليح. وكديروا يعني طريقة التزيين كما تبغوا. طبيعة الحال يعني راها انواع واشكال طرق تاع التزيين، يعني بزاف كما تبغوا ديروها ديروها. هنايا حضرت معاكم، لكن التزيين حتى من بعد خليته وزينت. شوفوا هنا كيفاش راها بدات تعطيني داك القوام تاعها، بدات تخلط مليح. خلطوها يعني، والكميه كما قلت لكم تبغوا تضاعفوها تبغوا ما تضاعفوهاش، يعني على حساب اللي تبغوا نتوما، وحساب تاني الكل اللي تبغوه. كاين اللي يبغيها حلوة، كاين اللي ما يبغيهاش حلوة، كاين اللي يبغيها متوسطه، كاين يعني هنايا كيما تبغوا ديروا. وباينه مولد بلا حنة ما يجيناش كاع، اللي قل فيها الحنة درنا للباز، يبغوها généralement كاع الباز يبغوا الحنة. قوموا قوموا تمدحوا لله العاشقين في رسول الله، هذه ساعة من ساعات. وباينه درنا الرقاق، كاين اللي يبغيه مع القهوة، كاين اللي يبغيه مع المرقه. درنا حنا صراحة للزوج، وكما كتشوفوا هنايا. قوموا قوموا تمدحوا لله العاشقين في رسول الله، هذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها النبي رسول الله. قوموا قوموا تمدحوا لله العاشقين في رسول الله، هذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها النبي رسول الله. زايرين مكة والمدينة قولون حبيب الله يشفع فينا، زايرين مكة والمدينة قولون حبيب الله. وهنايا ما عليا غير نقول لكم صحة مولودكم، وان شاء الله يكون فات عليكم بخير، وما تنسوش تدعمونا ب j'aime و commentaire شباب.